السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كريم العيدي في حلقة جديدة. حلقة النهاردة بعنوان نسر الأهلي يحلق في سماء السوبر ويستعد للقضاء على فريسته المفضلة. النهاردة الأهلي كان بيلعب سيراميكا كليوباترا. الأهلي في كأس السوبر، طبعا الأهلي باعتباره بطل الدوري كان بيلعب سيراميكا كليوباترا بطل الرابطة. المباراة طبعا كانت مهمة جدا للأهلي عشان يفوز، عشان يتأهل للنهائي، وإن شاء الله تكون أول بطولة ليسترو. الأهلي بدأ أو يسترب بدأ بتشكيل مكون من الشناوي في حراسة المرمى، في اليمين هاني، جنبه ياسر ومرعي وكوكا. في النص كان اليو ديانج ومروان عطية، وفي الهجوم كان موجود زيزو وبن شرقي وجراديشار وتريزيجيه. تشكيل كان يعني أشبه بما يكون 4-2-4 الطريقة القديمة يعني. لان اللي كان الاربعه اللي قدام كان يعني تشكيل بنزعه هجوميه كبيره جدا، وكان الدفاع في مروان وديانج. الاهلي طبعا اكتسح فعليا، يعني اكتسح سيراميكا في الشوط الاولاني، وكان هجوم من كل الاتجاهات، سواء باليمين اللي كان بيتحرك فيها بن شرقي. بالمناسبه ان انا يمكن من اول من اول ما جه بن شرقي وانا بتمنى ان هو يتنقل في اليمين، لان اول ما كنا شفناه كان موجود في الوداد ناحيه اليمين، كنت بتمنى ان هو يروح ناحيه اليمين بدل ما كانوا بيودوا تريزيجيه في اليمين. والنهارده اعتقد هو في اليمين كان افضل. كان بيتحرك بشكل جيد جدا النهارده، يعني اعتقد من افضل المباريات ليه يعني. برضو يعني يمكن الاختلاف الوحيد في يعني التشكيل كان رائع يعني، لكن كنت اتمنى ان يكون موجود مكان زيزو، او كان يبقى موجود الثالث في النص، محمد علي بن رمضان، بحيث ان تملك خط الوسط على قد ما تقدر. وكان الخطه دي كويسه يعني، باعتبار ان اللعيبه بيتحركوا بديناميكيه رائعه. ما كنتش تعرف مين اللي بيلعب راح يمين ومين اللي بيلعب شمال ومين بيلعب مهاجم. كان بيتحرك في كل حته في الملعب. زي ما قلنا الاهلي اكتسح سيراميكا فعليا في المباراه. ويمكن كان الاهلي كان افضل طول اوقات المباراه الى ما احرز الهدف الاولاني اللي احرزه تريزيجيه بعد كره عرضيه من زيزو. تريزيجيه سرق المدافعين او سرق محمد عادل ولعبها بهده في المرمى. هدف بعد الهدف الاهلي استمر في الهجوم، ويمكن الشوط الاولاني كله ما شفناش سيراميكا خالص. ويمكن يعني المباراه سيراميكا ما كانش موجود في الملعب، ولا شفنا علي ماهر ولا شفنا ليه اي تاثير في الملعب، سواء ليه او للعيبه بتوعه، او خطوره سيراميكا اللي احنا بنعرفها دايما، او حتى اي فريق بيدربه علي ماهر بنلاقي فيه خطوره بيهاجم دايما، لكن ده ما شفناهوش خالص. الا للاسف في الدقيقه 41 تقريبا بكره ملعوبه في ظهر ياسر ابراهيم، اتحرك بطريقه غلط، ضم على سين مرعي زياده عن اللزوم. وفي نفس الوقت هاني ما عملش تغطيه عكسيه بشكل جيد. استغل النقطه دي مروان عثمان، لقى نفسه في اتجاه المرمى من كره بالحاج، لقى نفسه منفرد في المرمى، وطلع له الشناوي بمهاره يحسد عليها. يعني مروان تصرف رائع انه لعبها مره واحده في الجون، والشناوي طالع انه اتاخر ثواني كان خلاص الشناوي هيقفل عليه الجون، ما كانش عارف يتصرف يحط الكره فين. ومن حسن حظه برضه ان الكره خبطت في العارضه وغيرت اتجاهها، فياسر ابراهيم حتى وهو بيجري وراها ما عرفش يعمل ايه، كان متوقع انها تطلع بره، خبطت في العارضه ودخلت. وبقيه الشوط يمكن الاولاني الاهلي بعد الهدف الاهلي نزل شويه، باعتبار ان هم يعني كصدمه الهدف لغايه لما خلص الشوط الاولاني. في الشوط الثاني الاهلي نزل يهاجم تاني، الى ان احرز نيسكي راديشار هدف الفوز للاهلي من كره عرضيه من مروان عطيه، حولها بن شرقي في اتجاه بالعرض، بن شرقي بالعرض دخل جراديشار وحطها على يمين الحارس محمد بسام في اول شوط تاني. 2-1 بقت النتيجه 2-1. الاهلي فضل يمكن طول الماتش بنفس الشكل، الاهلي افضل، الى ان في اخر الماتش برضو يمكن يسترب غير طريقه اللعب، انه لعب 5-3-2، فبحيث انه يعني ده يمكن في اخر 10 دقائق من المباراه، بحيث انه يقتل المباراه خالص على سيراميكا اللي ما شفناش اي حاجه في المباراه طول الماتش. مباراة زي ما بنقول يمكن هي أفضل مباراة ليستروب من ساعة ما جه، وأعتقد إن هي الأفضل كمان، يمكن الأفضل للأهلي في الموسم المباراة دي. زي ما قلنا تشكيل اللعب بالأهلي، يمكن تغييرات الأهلي نزل بعد كده عبد القادر، ونزل طاهر، ونزل بيكهام،
ونزل بن رمضان، وطلع طلع بن شرقي، وطلع زيزو، وطلع جراديشار، وطلع تريزيجيه. الاهلي طبعا كان افضل يعني زي ما قلنا طول المباراه، والمباراه كانت رائعه جدا، واعتقد ان الاهلي ان شاء الله هيبني عليها المباراه الجايه، ان لو استمر بالشكل ده هيكون سهل جدا انه يقدر يكسب السوبر، وتكون اول بطوله يسترب، اللي اعتقد ان المباراه مع الثانيه بيبدا بصماته تظهر شويه، وان شاء الله هيكون فهم الفرقه اكتر، ويبقى الاداء هيبقى افضل يعني من ماتش لماتش. واعتقد ان مباراه الزمالك باذن الله يعني تكون اسهل كمان من مباراه سيراميكا، ان الزمالك في حاله صعبه جدا. اللي طبعا زي ما قلنا ان الزمالك وصل للنهائي، هيقابل الاهلي في مباراه طبعا بعد ما كسب بيراميدز في مباراه وديه. يمكن بيراميدز كان افضل طول المباراه، الاستحواذ وصل لحاجه و60 يعني 67 تقريبا 33 حاجه كده، يعني كان استحواذ كبير جدا لبيراميدز طول الماتش، وبيراميدز كان افضل طول الماتش. لكن كالعاده يعني بيراميدز هو نادي معمول عشان خاطر الاهلي بس، يعني كان نازل المباراة الموضوع مش فارق بالنسبة لهم، يكسبوا يتغلبوا يتعادلوا يخرجوا مش فارقة يعني. هو القصة ان هم في الاخر ما بيلعبوش الاهلي عشان يلعبوا بحمية يعني. المباراة خلصت 0-0، وفي اتلعبت ضربات جزاء، الزمالك كسب 5-4 في ضربات الجزاء، ووصل عشان يقابل الاهلي في النهائي. النهائي ان شاء الله هيكون يوم الاحد، نتمنى باذن الله ان يكون الفوز حليف الاهلي، وان شاء الله الاهلي يحرز او يسترب يحرز اول بطوله ليه مع الاهلي، وتكون نقطه كويسه ان يبدا يتحرك عليها بعد كده. اعتقد ان ده اهم مكان في الفيديو النهارده، ولو عجبكم الفيديو ما تنساش لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.